يعني واخا كنا نطيحوا كدا غير نتوسخوا ونتمرمدوا. والله اللي سبق تما نهار الحد والله ما يخرج حتى العشاء. تخيلوا الماتش فيه 12 ساعه، من 9 ل 9، من 9 ل 9، ما نحبسوش. عرفتي كي كندخلوا للدار ابن عمي ونهار الحد هي ابن عمي ملي كيتسرى الماتش وكتسالى داك المتعة وكيبدا امنوس ديال الوالدة غادي تسلخك، وامنوس نتاع التدواش والبرد، ونتاع البرد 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 البرد. عرفتي مصيبة والله الا مصيبة بالله. ونهار السبت الفرحة نتاعها، نهار السبت ما كاينش اختها. شفت نهار السبت انا عندي اسعد يوم في حياتي. وشفت نهار السبت في العشية كان كيكون عندنا خاوي ولا داك من الربعه كنساليو مع الربعه، ولا واحد الفرحة ما تخيلوهاش. وعليكم السلام لاله خديجة. جولة جولة، ربي يسعدك ويعطيك زوارة النبي يا رب. لا بنت عمي لا سمحي لي. جولة الله يعاونك لاله خديجة، الله يعاونك. كرامة الله جولة يا أخوي، مجوح عليك خديجة، الله يكبر بيك. تحياتي جولة واحدة، الله يوفقك. كرامة الله قلت لك يعطيك زوارة النبي ويرزقك مال. هذوك يستغلوهم، هذوك كيجمعوهم، هذوك العصابات ديال المستغلين. عصابات، احنا عصابات عبني فقيرة وقاعد بخيمة واقول لك ايوا صافي. انا قلت لك لا، ودابا خليني نهبطك انا دابا كي كتصيفطني دقه اذا العبد يقطع الله باش تعرف بان القضية فيها ان اكثر من 10 المرات انا كنبغي نهبطها، هي كتصيفط لي هذا الاصرار هذا معناه ان القضية فيها ان يستغلوكم بنت عمي ماشي عليا. الله يحسن عوانكم. كيستغلوهم، كيجمعوهم، كيفتحوا لهم les comptes هكا ديال تيك توك والله العظيم، ودايرين compte واحد ديال الفلوس ولا الحرام. خطير خطير داك الشيء اللي وقع. الله يحسن العون، انا الله يحسن العون، ولكن انا ما نساهمش معاك بنت عمي في المنكر. يا الله يحسن العون والتضامن ديالي، ولكن ما نقدرش نساهم معاك انا في المنكر بنت عمي، ما نقدرش ما نقدرش. فين كنا بن عمي، فين كنا؟ ماشي راه ماشي هي كتسعى، لو كانت هي كتسعى والله العظيم ما مشكل. دايرين عصابات وكيجيبوا الناس بحال هكذا، شي مقطع رجلو، شي عنده الاطفال، شي كذا شي كذا شي كذا، كيحلوا لهم الكونطات، كيعطيو لهم التيك توك، ودايرين compte ديال البنكه كيدوز عند الشاف نتاع العصابة، بحال هذوك اللي كاينين في السعايه ديال الامر الواقع، كيديروا دوك كيجمعوهم باش يجمعوا الفلوس. كنا في الملعب ياك، نهار السبت كنا فرحانين في العشية مع الربعه العشية، ولا فرح، وكنعسوا فرحانين. والمشكلة ولاد عمي هي نهار الحد كنفيقوا بكري. انا هذه مازال ما لقيتلهاش الحل. نهار الحد كنفيقوا بكري، ونهار الاثنين ما تفيقش بكري، كتفيق بزز. هذه ما بغاتش تفهم لي هذه. نهار الحد كتقول ودي نبقى حتى ل9، والله الا كضربك فيقه مع 6:30. ونهار الاثنين 8 لا رب امك مازال تجبد في الغطا. هذه الا كانت عندك شي امك هكذا يعني يعني كتحن فيك. اما الا كانت شي امك صارمة مع 8 لا رب مازال تجر في الغطا، وانت تجر في الغطا. ونهار الحد مع 7 6 7 الله رب 6:30 فايق. داك النهار امك كتبغي ترتاح مسكينه، تبغي تنعس، لا انت كتنوض. علاش كتنوض؟ ما نعرف. مشكل والله الا مشكل بالله. شي حويجات في الطفولة غريبة جدا. كتوصل العشية نهار الحد كتحملش راسك، كتحملش، باقي في الصباح الدنيا هانيه. كتوصل العشية يا ابن عمي ما كتحملش، موروكو لازم عمي ما كتحملش، كتقرب. علاش؟ اولا الاثنين غادي تصبح قاري. واش غتقرا؟ غتقرا العربية. وشنو غتقرا في العربية؟ القران خصك تعرض، المحفوظات خصك تعرض. هذا كيفاش صح؟ حتى كيفاش اول مرة كنتلاقاو في شي تحدي ياك؟ هو المرة نطلع عليه، يلاه فتحت، يلاه قلت بسم الله، بنتي ليا قلتها راه. بلاتي نتفقوا على الشروط، بلاتي نتفقوا على الشروط. اييه. الداعمين اللي عندك يجيو يدعموني انا، والداعمين اللي عندي يجيو يدعموك انت. هذا خطير انت. ايش غدير اخي؟ لا لا، شوف، هاد دائما غادي كيديروا هما.